السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بالنسبة للسؤال بتاع اخونا اللي بيقول ينفع اصنفر العربية كلها وارش بوية جديدة من غير فيلر على البوية القديمة؟ ممكن عادي جدا، مفيش اي مشاكل. ادام انت عندك البوية مثلا مجيرة اللون، حسيت ان الالومنيات بتاعته او المتالج بتاعه باهت وعاوز تنزل بطبقة لون جديدة وبعد كده ورنيش، عادي جدا مفيش اي مشاكل. هتبدأ اللي انت تصنفر العربية بتاعتك يا اما بالمية او على الجاف. بالمية هتكون بصنفرة 800 بالمية او ال1000، وعلى الجاف بصنفرة 500 او صنفرة 600 على الجاف. ال500 وال600 على الجاف بالمكنه والوسيط بتعادل 800 او 1000 بالميه. احنا عارفين الصنفره على الجاف مثلا صنفره يعني الصنفره دي بيكون ضعفها في الميه نفس الخشانه. خشانه 800 بالميه بتكون نفس خشانه 500 على الجاف، وهكذا. يعني ده المتوسط ما بين الصنفرة اللي هي لغاية صنفرة مثلا 1200 أو 1500. بعد كده النواعم بقى بيكون لها يعني تصرفات تانية واستخداماتها أصلا مش كتير، ولكن خلينا في اللي احنا شغالين بيه اللي هو اللي هيتم لو احنا هنصنفر ونرش لون. ولكن يشترط هنا اللي انت يعني ادي صاج العربيه، ادي البرايمرات، ادي طبقه اللون، ادي طبقه الكلير كوت اللي هو الورنيش. ده في بهتان او الورنيش متاكل شويه، الورنيش مشحب كده او حاجه، ولكن ما يكونش وصل للدهان او الصاج او البرايمر او الكلام ده. بتبدا اللي انت تصنفر دون بالصنفره دي زي ما قلنا، تمام كده. وتبدا اللي انت تنزل بعد كده بعد ما تصنفر تلاقي السطح بقى ناعم، بدل ما الورنيش كان عامل كده سنون كده هو مخربش مش عارف ايه. لا، انت بتصنفر بتشيل الخربشه دي وما بتوصلش للدهان، وتبدا اللي انت بعد كده ترش طبقه لون جديده بيس كوت، وبعد كده طبقه الورنيش الكلير كوت من غير فيلر. انت مش محتاج الفيلر. الفيلر ده بيكون للمعجون. الفيلر معمول علشان خاطر المعجون احنا عارفينه لما بنمعجن مثلا، لو احنا معانا سطح كده اهو وفي جزء هنا متمعجن، ما ينفعش اللي احنا نرش دهان على طول، لا بنبدأ اللي احنا ننزل فيلر وبعد كده بنصنفر الفيلر. ليه؟ الفيلر حبيبات ناعمة بتنزل بتملى الفجوات بتاعة المعجون، فهو علشان خاطر يداري مشاكل او عيوب المعجون ويدينا سطح ناعم يبدأ ان الدهان ينزل عليه ناعم يكون شكله كويس. طيب احنا عندنا طبقة الورنيش دي، الورنيش متاكل واصل لغاية اللون، وممكن يكون واكل للون واصل للدهانات اللي تحت. في الحالة دي برضو ما تمعجنش. في الحالة دي انت هتبدأ اللي انت تصنفر الجزء ده وتفرد الخرابيش اللي عندك وتبطنها فيلر على قدها. مش لازم تبطن العربية كلها، العربية كلها ادام سليمة والدهان بتاعها سليم خلاص. ده انت كمان ممكن تعمل حاجة. انت عندك لو الدهانات دي ادي طبقة البرايمر، وادي طبقة اللون، وادي طبقة الورنيش. لو انا اللون عاجبني وكل حاجة ولكن الورنيش نفسه هو اللي يعني اللون مجرب شوية، او اللون الورنيش نفسه مجرب شوية ومش عاجبني، ممكن تعمل حاجة تانية. تصنفر طبقة الورنيش اللي مش عاجباك، الخشنة دي اللي فيها خرابيش دي، ادام الخرابيش ما وصلتش للون ممكن تصنفر الجزء ده، تشيل كل الخرابيش ده كده اهو لغايه ما توصل لسطح ورنيش ناعم جدا. سطح ورنيش ناعم اهو، وتبدا ترش عليه ورنيش بس، مش لازم ترش لون. هيديك ورنيش ناعم وكويس جدا، ورنيش على ورنيش عادي جدا. ادام اللون اللي تحت عاجبك وما فيهوش اي خرابيش ممكن اللي انت تنزل بورنيش على ورنيش. لكن وانت بتصنفر وانت بتصنفر الورنيش ده ما تكشفش اي دهان، ما تكشفش اي دهان. في جزء دهان كشف منك يبقى الجزء ده لازم ياخد لون، وياخد لون باحترافية علشان خاطر ما يبقعش منك. انما بقى لو معاك هنا حتة كشفت منك وهنا حتة كشفت منك في العربية، حتة في الباب، حتة في الرفرف، لا يفضل ان انت تدي الجنب كله او العربية كلها وش لون، وبعد كده
طبقة الورنيش، او تنزل بليندنج على العربية مثلا، ولكن مش هيكون ضروري، ولكن من باب العلم بالشيء لو حابب تاخد فكرة. تنزل بليندنج على الجنب كله مثلا، وترش الاماكن اللي كشفت منك باللون. البليندنج ده او البياندر ده هيساعد ان المكان اللي ترشه ده ما يبقعش، هيخلي المكان ده لما تيجي ترش اللون ما يعملكش بقع او سواد او سحابه حوالين اللون، وتبدا ترش بعد كده الورنيش. ولكن ينفع اللي انت تصنفر هنا اهو كده، ادام ما وصلتش للون بالصنفره تصنفر وترش ورنيش. طب نصنفر بصنفره ايه؟ هتصنفر بصنفره لو بالميه هتكون صنفره 1200 او 1500 حسب ما الشركه اللي انت هتجيب منها الورنيش تقول لك، ولكن هو اللي هيكون معروف صنفره 1200 بالميه او 1500 بالميه، واللي بنفضله بصراحه 1500 بالميه. ولكن ما تجيش تصنفر بصنفره 1500 وتنزل طبق، لو انت بقى وتنزل طبقه لون، يعني ما تجيش تصنفر الورنيش ده واجي ارش عليه لون ورنيش على ال 1500. لا لو هترش لون يبقى تصنفر بصنفره 800. احنا بنتكلم دلوقتي على الميه، وهنقول لو بالجاف يبقى كام. طب ليه نفعت على الورنيش وما نفعتش على اللون؟ لان الورنيش لو انت هتصنفر وتدي ورنيش ال 1500 مش احنا عايزين صنفره ولكن تكون ناعمه مش خشنه، لان لو صنفرنا بصنفره 800 ونزلنا ورنيش على ورنيش هتعلم. ممكن حد يقول لنا طب ما تصنفره 1500 خطر، ممكن تخلي الورنيش يقشر. لا ان شاء الله مفيش مشاكل ادام رجعت للدعم الفني وانت هتنزل بورنيش على ورنيش، يعني من نفس الماده، هيحصل ان شاء الله التصاق مفيش مشاكل. انما لو صنفرت بصنفره 1500 على الورنيش ونزلت باللون اللي هو البيس كوت، اول حاجه انت مش محتاج النعومه دي كلها في حاجه، انت لسه هتنزل بلون هيغطي لك مكان الصنفره ال 800، وهي ال 800 كويسه علشان خاطر يحصل تماسك ما بين البيس كوت والكلير كوت. فيفضل هنا اللي انت تخشن السطح اكتر من ال 1500 علشان خاطر اللي انت هتنزل بيه اللون ده حاجه اسمها بيس كوت، واللي انت هتنزل عليه المتصنفر كلير كوت مش من نفس الماده، فممكن ما يحصلش التصاق جيد. فيفضل انك تصنفر بصنفره 800 بالميه علشان خاطر يحصل التصاق. انما لو هتنزل ورنيش بس لا 1500 ان شاء الله او 1200 هيحصل التصاق جيد مفيش مشاكل. ده بالنسبه للميه. ولو على الجاف هتصنفر بصنفره 800 على الجاف، وتبدا اللي انت ترش طبقه الورنيش عليها ان شاء الله مفيش اي مشاكل. ما تخافش، وبرضك ترجع للدعم الفني او اللي انت هتجيب منه الورنيش تساله، ولكن ان شاء الله هتنفع. كلام عام هتنفع بامر الله، ولكن دايما ترجع برضك للدعم الفني يكون افضل. فحكايه الفيلر دي مش لازم فيلر اطلاقا. الفيلر علشان خاطر المعجون، انت وانت بتصنفر الورنيش ده حته دهان كشفت منك هنا، حته برايمر كشفت هنا، حته هنا، يبقى تصنفرها على قدها مثلا بالصنفره ال 320 او ال 400، تفرد الخرابيش دي تفردها كويس. ما جيش ايه امعجنها، لا ما تمعجنش غير على الصاج الاماكن الواطيه المنخفضه بس، انما خربوش في الدهان لا، ده انا افرده ورشه برايمر او فيلر، لان هو عباره عن خربوش في الورنيش او في البرايمر. ليه امعجنه؟ مش محتاج معجون، ما احطش على العربيه معجون، نعالجه بالبرايمر بس. هو عباره عن فقد حصل في البرايمر، يبقى انا احط مكانه برايمر ما احطش مكانه معجون، وارجع بعد كده اصنفره. وحرفنتك تفرد الخربوش بكاوتش او حاجه عشان الدهان لما يجي ينزل او الفيلر لما يجي ينزل عشان تيجي تصنفره بعد كده يكون نازل متساوي تماما. يعني هو الفيلر هينفع لمكان زي ده وينفع للمعجون مفيش اي مشاكل، او الايبوكسي برضك ينفع هنا وينفع ان شاء الله على المعجون مفيش اي مشاكل ادام ما بتخلفش الدعم الفني بتاعك. فلا ما تديش فيلر، ده كمان افضل وافضل وافضل انك تنزل بطبقة ورنيش بس كده، يبقى انت حصلت على لمعة جديدة وعالجت المشاكل اللي في الورنيش اللي ما اخترقتش الورنيش ولسه في الورنيش بس. تبدأ اللي انت تشيل طبقة الورنيش ديا وتبدأ اللي انت ترش ورنيش على ورنيش، يبقى انت كده محتفظ بطبقات الدهان زي المصنع بالظبط، عبارة عن صاج فوق الصاج
قلبه، فوق القلبه برايمر، فوق البرايمر لون، فوق اللون مفيش فيلر بقى، لا في الورنيش على طول اللي هو الورنيش بتاع الفابريكا والورنيش اللي انا اضيفه، فاصبح حته ورنيش واحده مفيش تحت منهم اي فيلرات او اي دهانات خالص تدل ان العربيه مرشوشه. لكن لو حبيت انك تبيع العربيه او حاجه التزم بالمصداقيه، ان العربيه بتاعتي مرشوشه ورنيش فقط، ده في حاله اللي انت لو هترشها ورنيش بس يعني. ونفس الكلام ده، نفس الفكره دي اللي متطبقه على الفوانيس. الناس اللي سالتنا على الفوانيس نعالج الخرابيش ازاي، ده ان شاء الله فيديو هنسيبه لكم في التعليق المثبت بتاع معالجه الخرابيش اللي في الفوانيس سواء بالرش او بالتلميع. ان شاء الله فكروا نسيبها لكم في التعليق المثبت او علامه اي. اللي عنده اي اضافه لاخواننا يسيبها في التعليقات. ما تنسوناش في الدعاء يا رجاله. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.